ما يمر فصل الصيف بدون ما اروح المرطبات القبطان اللي عنوانهم كربلاء المقدسة، حي النقيب. تعالوا خلينا نشوف ليش هذا السر. طبعا القبطان اقدم محل مرطبات يصنع الايس كريم بنفسه بمصانعهم الخاصة، الايس كريم والحلويات كله من صنع ايديهم. واحلى نقطة حبيتها بمرطبات القبطان يقدم لك اشياء دايت مثل الجيلاتو الدايت لمرضى السكر ولاصحاب الدايت، يعني تقدر تاكل اذا كنت مسوي دايت. واهم شيء اسعارهم جدا رخيصة، من 1000 دينار الاسعار تبدي الى 3000 دينار، والكيلوات كذلك متوفر. ضايفين لكم اشياء جديدة مثل الكريب والوافل، تعالوا خلينا نجربهن اليوم ونشوف شنو راينا بيهن. طبعا هذا الكريب لوتس مثل ما قاعد تشوفون، هنا طريقه تجهيز الوافل. طبعا النظافة جدا عجبتني بهذا المكان، نظافة تقرا الف. وطبعا عندهم توصيل متوفر لجميع انحاء كربلاء عن طريق تطبيق توترز. وهنا الكيك يستخدمون لها دهن حر عراقي خالص مثل ما قاعد تشوفون، وقطع الكيك يعني موفر لك اكثر من خيار. وهاي كيكة الشامواه الفرنسية ضروري ضروري اذا رحتوا تطلبوه. وحبينا نجرب من عندهم ايس كريم الاعواد باللوتس، طعمه جدا مميز وانصحكم به. صحيح الجو حار وبردنا قلبنا بالايس كريم، بس مستحيل نستغني عن الشاي العراقي، فراح تحصلون شاي عراقي بهذا المكان. اذا عجبكم الفيديو.